وسلم. أحبابنا الكرام، أي واحد بيعمل عمل بيبقى عارف الأجر بتاعه إيه. اشتغلت عند واحد فيقول لي مثلا أجرتك 100 جنيه 200 جنيه فبيديني بعد ما بخلص الشغلانة. اشتغلت في مصنع، اشتغلت في شركة، اشتغلت في أرض، اشتغلت مع واحد بنا، مع واحد بتاع محارة، في الآخر باخد الأجرة بتاعتي ومعروف أجرتي قد إيه. لذلك أحباب النبي صلى الله عليه وسلم. وساعات لما أنت بتشتغل وما تكملش يقول لك بص أنت اشتغلت نص يوم تاخد كذا، أنت اشتغلت معايا ساعتين يا عم حسابهم قد كذا. واخدين بالكم أحباب النبي عليه الصلاة والسلام؟ يعني أي شغلانة تشتغلها معروف حسابها كام. عشان كده أحباب النبي صلى الله عليه وسلم أي شغلانة تشتغلها في الكون ده بتبقى عارف إيه الأجرة بتاعتها أو إيه الجزاء بتاعها، إلا الصلاة على النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وكمان كل الأعمال ترد عليك، يعني هتاخد أجرك، هتمشي مش هتقعد، شوف أنت عايز قد إيه واتكل على الله، إلا الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا ترد أبدا. إذا صليت على النبي عليه الصلاة والسلام وأنت قاعد، زي وأنت ماشي، زي وأنت راكب، زي وأنت نعسان، زي وأنت مغمض، واخدين بالك يا حبيب النبي، زي ما أنت وأنت بتاكل، أي صفة للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم تاخد الأجر. وكمان يا حبيب النبي صلى الله عليه وسلم، يعني الله سبحانه وتعالى يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا حبيب النبي صلى الله عليه وسلم، حديث سيدنا ورقة ابن الصامت الهزلي، الحديث ده أنا هكتبه لكم تحت الفيديو ده، حديث جميل جدا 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 عشان نعرف قدر النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، في كتاب فتوح الشام صفحة رقم 91. الحديث طويل جدا، فأنا عايزكم إن شاء الله يعني سامحوني تقروا الحديث ده وتشوفوا اللي هو فضل الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وجزاكم الله خير.